السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا الكرام، الناس الطيبين، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. اليوم بفضل الله جينا نقربكم من هذا العقار اللي هو عبارة عن دوبليكس في هاد l'immeuble اللي المساحة ديالو 160 متر مربع في le terrain ديال هاد l'immeuble اللي تيتكون من أربعة ديال الساكنة، أربعة ديال الشقق، عفوا ثلاثة ديال الشقق ودوبليكس، يعني أربعة السكان في المجموع. مساحة ديال le duplex 130 متر مربع اللي تتبقى habitable كما تتشاهدوا متابعينا. la cour كبيرة ما شاء الله ومشمش مهوي وقريب للمرافق، يعني المرافق الضرورية، حداك المدارس، حداك الحمام، حداك المسجد، حداك ال marché، جميع المرافق قريب ليهم. موقع استراتيجي. مرحبا بك، جي خذ راحتك وشوف ان شاء الله الرحمن الرحيم. موقع فيه des appartements ديال السكن الخاص moyen standing R+3. هاد lotissement جديدة، والثمن ديال هاد le duplex 8700 درهم. عندك des bars وعندك ثلاثة ديال الحمامات وثلاثة ديال les chambres، وعندك des bars فين تخزن الزويته ديال العود اذا كانت رخيصة هاد العام ان شاء الله نتمناو، وفين تخزن الزويته العود انا سيدي. وعندك الدروج بالرخام، داكشي من برا ال finition، مقاول معروف ب la qualité وب la finition، شي زوين تبارك الله. واللي مهتم عليه لا يتواصل معنا يقوم بزيارة. بغيتي رخص من هاد le duplex، كاين عند نفس المقاول عنده دوبليكسات اقل منهم في المساحة، ثمن ناقص شي شوية على هادو. ومرحبا بك. وكاين الشقق، عطا الله الخير، كاين حوايج اخرين ان شاء الله نخيروك ان شاء الله. هذا هو الدور ديالنا حنا، نخيرو الزبون وبشويه عليك حتى تلقى داكشي اللي مناسبك ومناسب الاسرة ديالك. ومرحبا بك مولاي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.